الراية، مد الراية. يا حسين، زوار زوار، انتم ما رايحين لهذا الطريق، انتم ما تعرفون ان دواعش، والبارحه هنا قتلوا زوار ورجعوا، ما راح تقدرون تكملون. انتبهوا، بس تكملون يقتلوكم. احنا هنا قاعدين بصهوه وقوة علينا قاعدين، ورجعوا، والله ما راح تقدرون تكملون، ورجعوا. فدوى لأبا عبد الله الحسين، حتى لو نموت، فدوى لأبا عبد الله الحسين. عندك ماي؟ اي والله عطشانين. اعذرونا، ما راح اقدر اعطيكم، لان بس اعطيكم ماي راح يقتلون الدواعش. ارجع ارجع. خلاص محمد، عطشت انا، ما اقدر اكمل. اخوي اخوي، قوم اخوي قوم. محمد. قوم، عوفنا، قوم اخوي، قول لبيك يا حسين، قول قول اخوي، قول قول قوم اخوي عباس. يا حسين، دوم نريد نروح لك مشي. يا حسين، يا ابو عبد الله الحسين، يا حسين، امروتك يا ابو عبد الله.